السلام عليكم إخواني أخواتي متابعي قناة صحة غذائي. بمناسبة اقتراب عيد الفطر المبارك، وأتمنى لكم كل عام بخير. يكثر الحديث عن مشكل الغازات. في هذه الحصة وفي هذا الفيديو إن شاء الله نحاول ما أمكنش نتعرفوا على بعض الأسباب التي تسبب الغازات لتفاديها، وكذلك لمن يعانون من هذه الغازات هناك بعض الحلول الطبيعية أتمنى أن تنفعهم. إذن السؤال: ما هي أسباب الغازات المعوية والمعدية، وما هي بعض حلولها الطبيعية؟ أولا نطلق الأسباب. من هذه الأسباب هناك استهلاك وشرب الماء بكثرة قبل الأكل. استهلاك وشرب الماء بكثرة قبل الأكل، فإنه يمكن أن يحدث انتفاخات، لأن الماء يستقر في قاع المعدة لأنه ثقيل بطبيعته، وأن الأكل يطفو أو سيطفو فوق الماء، مما يجعل الشخص يشعر بالانتفاخ وبالغازات تتجه نحو الفم. كذلك من أسباب الإكثار من الأكل وكثرة الأنواع والأصناف المأكولات تدفع بالشخص بأن يستهلك غريزيا كمية تزيد فوق ما يحتاجه من الطعام، لأن الجسم سيضطر لتخزين الفائض على شكل طاقة ودهون، ومن هنا يبدأ السبب من أسباب الوزن الزائد. كذلك من أسباب الغازات والانتفاخ السرعة والعجلة في تناول الأكل وشرب الماء البارد. الماء البارد أولا فإن عملية الهضم تتوقف بسبب هذا الماء، أي الماء البارد، فهو يوقف عملية الهضم، ولا يمكنه، أي الماء البارد، ولا يمكنه مغادرة المعدة إلا بعد أن ترتفع حرارته ويسخن، وفي نفس الوقت يقوم بخفض حموضة المعدة. قوة المعدة تتجلى في قوة حموضتها. عندما تضعف حموضة المعدة فعملية الهضم في المعدة تضعف. إذا الماء البارد فهو ينقص من حموضة المعدة، أي يعرقل عمل العصارة الهضمية المعروفة هو البيبسين، وهذا يسبب في بطء وتعطل الهضم، فيحس الشخص ببعض الآلام وبضيق التنفس بسبب الانتفاخ، وعليه انتظار 3 ساعات حتى ترتفع حموضة المعدة عندما يغادرها الماء. عندما يسخن هذا الماء فهو سيغادر هذه المعدة نحو الأمعاء، ولذا ينصح بشرب كأس من الماء في حرارة عادية، وإذا كانت دافئا سيكون أحسن للهضم. إذا الماء الدافئ فهو إيجابي بالنسبة لعملية الهضم، أما الماء البارد فهو بالعكس سلبي، فهو يعطل عمل العصارة الهضمية البيبسين في المعدة وينقص من حموضتها، وهذا سيؤدي على عملية الهضم، وبالتالي ستتعطل هذه العملية. كذلك من الأسباب أننا نأكل مواد غذائية لا تهضم، لأننا البعض منا يستهلك مواد غذائية يعتقد أنها تهضم وهي لا تهضم، فتحبس وتعرقل هضم مواد أخرى قابلة للهضم. أنا يخلط بين مواد قابلة للهضم ومواد غير قابلة، مواد قابلة للهضم ومواد غير قابلة للهضم. مثلا الشباكية في المغرب، الشباكية تعنى بها واحد النوع من الحلويات التي تصنع من الدقيق والسكر وتقلى في الزيت إلى غير ذلك، لأنها تحتوي على مينالويد. إذا فالشباكية تحتوي على مادة مينالويد. كذلك المسمن معروف في المغرب وهو غير مخمر، دقيق غير مخمر، ويقلى كذلك في الزيت لأنه يحتوي على النشا غير مخمر كذلك، فهذا النشا غير مخمر وهو صعب في الهضم. كذلك المقليات، أي كل ما يقلى في الزيت من أسماك، من مسمن كما قلنا، من لحوم إلى غير ذلك، دجاج إلى غير ذلك، فهذه المقليات تحتوي على البيروكسيدات، وهي مواد تمنع الهضم. وكل هذه المواد التي ذكرناها من المينالويدات وكذلك المقليات التي تحتوي على البيروكسيدات كلها مواد تعطل أو معطلة أو مسببة للغازات والانتفاخات. إذا كذلك من أسباب الغازات في الأمعاء الأكل في كل وقت، أي أن المعدة لا تأخذ وقتها الطبيعي لكي تقوم بعملية الهضم أو تستفيد من وقت الراحة، وكلما أدخلنا الطعام لها في أي وقت في أوقات متعددة كلما أفرزت حصارتها الهاضمة البيبسين التي تمر إلى الأمعاء، مما يرفع حموضة الأمعاء، وهذا يسبب عسر الهضم في الأمعاء، فينتج عنه حدوث الغازات بسبب تخمر الأكل القادم من المعدة، لأنه بسبب ارتفاع حموضة الأمعاء. للعلم فالأمعاء حموضتها منخفضة، أي pH يساوي 8.2 أو 4،
أما المعدة فحموضة مرتفعة جدا قد تصل إلى 2.20 أو 3 في البي اتش. إذا عندما تنتقل المأكولات من المعدة محمولة بحموضة فهذا يخفض من حموضة الأمعاء، وإذا انخفضت الحموضة فإن الأنزيمات الهاضمة في الأمعاء تتوقف، عكس ما يقع في المعدة فانخفاض الحموضة فيها يسبب توقف عملها الهضمي. إذا فالحل الناجع لمشكل الغازات المعدية أو المعوية هو التوقف عن الأكل لمدة تتجاوز 5 إلى 6 ساعات، مثلا من تناول الفطور إلى وجبة الغداء في منتصف النهار، ومن منتصف النهار إلى المساء عند وجبة العشاء، أي أن المعدة تستريح حوالي 5 ساعات، ولن يتم ذلك إلا بالتخلي عن وجبتي العاشرة صباحا كولاسيون والرابعة عشية، لأنهما وجبتان لا تتركان المعدة العمل بشكل طبيعي، وبقاء هاتين الوجبتين يعني بقاء المشاكل الهضمية عند الكثير من الناس خاصة الأطفال. ومن أسباب الغازات كذلك خلط السكريات مع مواد بروتينية كاللحوم، وأقرب مثال لهذا الخلط هو أكل الفواكه مباشرة بتناول وجبة غنية بالدسم واللحوم، الشحوح مثلا، لأن اللحوم تتعطل في الهضم، طويلة الهضم، تأخذ وقتا طويلا في عملية الهضمية، عكس الفواكه فهي سريعة الهضم، السكريات تكون دائما سريعة الهضم. وفي نفس الوقت اللحوم تمنع مرور الفواكه للأمعاء، فبقاؤها في المعدة محبوسة من طرف اللحوم والبروتينات يسبب تخمرها فتحدث بعدها الغازات. إذا من الحلول القوية للتخلص من الغازات وهو الجوع والصيام في فترات مختلفة من السنة، وعدم الأكل في كل وقت، وإعطاء المعدة فترة للراحة، وعدم الأكل في الليل، خاصة تناول وجبة دسمة وغنية باللحوم، وهذا يقع في الأعراس والولائم. والأسوأ من ذلك تناول الفواكه مباشرة بعد هذه الوجبة الدسمة، فيبقى الشخص منتفخا حتى تطلع الشمس. إذا الغازات تأتي فقط من سلوكات سيئة عندما نتناول الأطعمة والأغذية، فعلينا أن نأكل الفواكه والسكريات في أوقات بعيدة عن تناول اللحوم والشحوم والدهون والدسم. يجب أن تكون في وقت منفصل عن أوقات الوجبات الدسمة والثقيلة، لأن السكريات والفواكه لا تتجانس مع البروتينات أو قبلها. كذلك يجب إعطاء فرصة لراحة المعدة حتى تتم عملية الهضم، وليس في كل وقت أن نأكل في كل وقت، فهذا يزعج عمل المعدة ويسبب لنا غازات. كذلك أنه الماء البارد عندما نشربه فهو يخفض، يبقى في المعدة لوقت حتى يسخن، وهذا يجعله أن يمتص العصارة الهضمية، أي ينقص من حموضة المعدة، وإذا نقصت حموضة المعدة فعملية الهضم تصبح عسيرة. وهذا الماء عندما يسخن فهو يحمل معه كمية من الحموضة التي أخذ من المعدة فتصل إلى الأمعاء، والأمعاء عكس بيئتها غير حامضة فهي قاعدية، عكس المعدة، وبالتالي عندما تنخفض حموضة الأمعاء وتصل إلى مثلا 6 pH فالأنزيمات الهاضمة في الأمعاء تتوقف، وبالتالي تبقى المأكولات هناك وتتخمر وتحدث غازات في الأمعاء. نكتفي بهذا القدر، وأتمنى لكم عيد مبارك إن شاء الله، وإلى فيديو آخر وإلى حلقة أخرى جديدة، ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.